السلام عليكم، معكم اليوم ام البنات. كما شفتوا اليوم راني جبت لكم الفخاد الكذابه. لهنا كما كنتوا تشوفوا هنا عندي les pilons، ماشي الفخاد complet، غير الرجل تحتاني. عندي حبه بصل صغيرة، عندي 3 فصوص تاع توم، عندي شوية تاع رند ودرت لهم شوية تاع ملح. هنا عندي شوية كركم، شوية سكنجبير وشوية تاع فلفل الكحل. voilà، خليتهم كامل يغلو كيف كيف. الدجاج تاعي نحيت له كامل هذيك الجلدة. هنا عندي البطاطا تاعي. البطاطا تاعي كما تشوفوا بطاطا صغيره، لازم يكون عندنا الدجاج كتر من البطاطا. voilà، نروحو نغلوها في هذاك الماء تاع الدجاج اللي نحينا منه الدجاج. voilà، نحو البطاطا، عفوا، نرحوها كامل كما كنتوا تشوفوا. درت لها morceau صغير تاع الزبده، ذوبته كامل. هنا الفرماج يبقى الاختيار، انا زدت له هنا ال fromage parce que مش راح نزيدو لها الحليب، ماشي la purée. نروحو نحكمو الدجاج تاعنا كما كنتوا تشوفوا هنايا، نحو هذيك العظمة، العظمة هذيك نسحقوها، نحولو كامل هذاك الشحم اللي بقى لنا، وهذاك الدجاج نفتوه كامل، نفتوه morceau ات صغار. voilà، نحولو كامل كما كنتوا تشوفوا هنايا. هاو الدجاج تاعي كامل فتتو والعظم gard يتو باش ندير فيه هذيك البطاطا تاعنا. البطاطا تحبوا كما ديروها تكملوها، خلوها في فريجيدير تبرد. انا هنا ما كاش عندي الوقت، خلطتها مع الدجاج، درت لها شوية تاع معدنوس كما كنتوا تشوفوا، خلطتهم كامل. وروحوا نديروا boulettes تاعنا. هي كان واحد يعاونكم خير، واحد يدير boulettes والاخر يدير في الفارينه. voilà، نديروا الفرماج الداخل تاني، كيبقى لاختياركم. هذيك العظمة نديروها لداخل وندوروها على الشكل تاع فخد. نكملوهم كامل كيف كيف ونروحو نقلهم كيف كيف. هاوليك هنا عندي الفارينه تاعي، نديرهم نعمرهم في الفارينه. لازم نغلقوهم مليح جهة العظم باش ما يتنحناش العظمة هذيك، ونروحو نديرهم في الفارينه، البيض، عفوا، البيض هنايا انا درتو في غرفيه. voilà، باش ندير الفخذ تاعي هذا كامل حتى لداخل، ونروحو نديرو في la chapelure تاعنا. كي يكون واحد يعاون فيكم خير، تجيكم العملية سهلة. نعاودو طريقه واحدة اخرى. voilà، نديرو في la chapelure ونبداو نقلو كي نكملوهم كامل. voilà، انا هنا راني بديت نقلي. انا درت هنا في كسرونه باش نربح الزيت، خاطر شوية مقلة لازم لنا الزيت بزاف. هنا في كسرونه تاعي ترفد لي 3. وهام ليك الفخاتين تاعنا ينتكلو ب la sauce اللي حبيتوها. هنا درت كيتشوب، مايونيز، ودرت sauce algérienne. voilà، ويجو يقمشو، تقدروا ديروهم حتى عجيجات كما كنتوا تشوفوا. بقات لي هذيك، خلاص لي العظم، خرجوا لي 14 فخد، خاطر انا درت 11 وهنا خرجوا لي 14. نفتحوا وحده ونشوفوها كيف كيف. شوفوا هذاك الداخل الفرماج يجي شهي شهي.